ما حكم قراءة القرآن في جهاز الجوال، وهل الأجر كقراءته في المصحف؟ وبماذا نرد على من يغضب على من يقرأ في جهاز الجوال؟ أولا، المصحف الذي كتب في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، هل المصحف المكتوب في عهد النبي عليه الصلاة والسلام هو المصحف المطبوع الآن؟ هل كان مطبوعا على ورق في عهد النبي عليه الصلاة والسلام؟ طيب ماذا كان؟ كان مكتوبا على ألواح وعلى كرب النخل ونحوها. ثم تطور الأمر في عهد عثمان رضي الله عنه، فأصبح يكتب كله على ألواح بطريقة أفضل. ثم تطور الأمر فنقط المصحف، ثم تطورت الصنعة فأصبح يكتب على الورق ويطبع. ثم تطور الأمر في وقتنا الحاضر فأصبح هذا المصحف المطبوع يصور في الجوال. العبرة بقراءة القارئ، وليس العبرة بكونه يقرأ المصحف من على لوح أو على مصحف ورقي أو على مصحف الجوال. لا يختلف الحكم ولا يختلف الأجر، الأجر هو نفس الأجر. المهم قراءتك للقرآن، قرأته عن حفظ عن ظهر قلب، قرأته من لوح، قرأته من مصحف في ورق مطبوع، قرأته من جوال، الأجر واحد لا يختلف. وأما كون بعض الناس ينكر على من يقرأ القرآن في الجوال فهذا لجهله، بل إنني أقول إن وجود المصحف في الجوال هو من نعم الله علينا في هذا الزمان، لأن المصحف معك في كل وقت، تستطيع أن تفتح المصحف في أي مكان وتقرأ، هذه نعمة من الله عز وجل. فيختار الإنسان ما هو الأنسب له وما هو الأريح له. بعض الناس يكون يرتاح للقراءة من المصحف المطبوع الورقي، بعض الناس يرتاح للقراءة من المصحف الموجود في الجوال، لا حرج في هذا ولا حرج في هذا، والأجر واحد. أما من يعتقد أن القراءة من المصحف في الجوال أقل من القراءة في المصحف المطبوع على الورق فهذا غير صحيح، الأجر واحد لا يختلف. فأقول ينكر على المنكر الذي ينكر القراءة من الجوال هذا هو الذي ينبغي الإنكار عليه. أما الذي يقرأ من الجوال فهو على صواب، ويختار الإنسان ما هو الأنسب له والأكثر راحة له. إنما يخشى الله من عباده